راني جايب لكم affaire كبيرة باش نعرضها ونعاود نبان لهم، نديروا buzz كبير، بصح شي هي الفايدة تاعي؟ قلت لك دروك راهم حاسبيني مت، normalement كيما نهار لحد الان راني ميت. قلت لك لا كان عرضه عندكم، بصح شي هي الفايدة تاعي؟ ما درتش انا، هي انطلقت من les pages كبار في وهران، في تاع les pages تاع الخارج، عاود شهرة كبيرة من جديد، parce que دروك هضر معايا تاع الشروق وما تفاهمش معاه، كيشوف مع المدير تاع الاخر وقول لي كاش حاجة.